تعرضنا إلى الحجرة في مباراة الكاميرون، ورفع القبعة لكل جزائري ذهب إلى لوزان وندد بتلك الحجرة. تعرضنا إلى الحجرة في نهائيات كأس إفريقيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الكرام، كما شفتوا في الانترو بأن الروبيو تيبكي دائما من الميزه ديالو البكيان، بأن يعني تحقروا يعني في التتويجه ديال مراكش، تحقروا مع في المباراة ديال الكاميرون مع قاسامة، طلعوا الطاس جرات عليهم. تقول لك يعني تحقروا دائما القجع داير لهم المشاكل، يعني هو السبب ديال ضربة الجزاء يعني تحذفت يعني من المباراة ديال الكوت ديفوار. تقول لك تحقروا مع اتحاد العاصمة بهذه الطريقة ديال الخريطة، فتقول لهم يعني ارفعوا القبعة لكل من ندد في لوزان، تقصد بها الطاس. تقول لي الطاس مشيتوا لها قبل وشتوا النتيجة، فمرحبا بكم عن الطاس حتى دابا. مشاهدي الكرام، كما سمعتوا يعني الروبيو هذه هي الميزة ديالو. مشاهدي الكرام، هذا راه القجع تعيط عليه غير دائما الدمية. الا كانت الدمية بهدلت به حتى لهاد الدرجة، فيعني اش غادي يقول على الرجال اش هما كيديروا. مشاهدي الكرام، والزمان طويل، والى الفيديو نشوفوا يعني اشنو قال اخر. التصريحات على ما يبدو هناك تفاؤل كبير من قبل إدارة الاتحاد ومحيط هذا الفريق للفوز بالقضية التي أصبحت اليوم بين أيدي الطاس، الهيئة التي قبلت شكلا شكوى الاتحاد في انتظار إصدار القرار النهائي، وسط انتشار أخبار حول تلقي الفاف أنباء سارة من لوزان السويسرية لسنا ندري صحتها من عدمها. لا نريد أن نعيش سيناريو مماثل للذي عشناه مع المنتخب الوطني يا فريد أمام الكاميرون، والكل يعرف ما الذي جرى حينها. الطاس وما إلى ذلك، تعاد المباراة، عقوبات في النهاية على التحكيم، واليوم أيضا نعيش مسلسل آخر مع الطاس. هذه هي الهيئة التي ننتظر أن تصدر قرارا في صالح اتحاد العاصمة والأمور القانونية أيضا في صالح هذا الفريق. أشكرك عماد على أنك أعطيتني هذه الفرصة لكي أوضح هذين النقطتين. تفضل. أولا، عاد الأبطال إلى أرض الشهداء. عودة اتحاد العاصمة كنت أتمناها أحسن مما شاهدته. أعطينا الصور. كنت أتمنى أن أجد بعض المسؤولين في استقبال اتحاد العاصمة، ليس لأن اتحاد العاصمة فاز أو انهزم بلقاء رياضي، لأن القدرة على الرفض هي المعيار الحقيقي للرجال يا عماد. اليوم البعض يتحدث على فوز الاتحاد أو خسارته لمباراة كرة القدم. أنا أقول علينا أن نستقبل اتحاد العاصمة على فوزه بمعركة المبادئ. لذلك كنت أتمنى أن أجد في استقبال اتحاد العاصمة يعني أشخاص على أعلى مستوى، لكي نبرهن للعالم بأننا نؤمن بمبادئ أعمق وأكبر وأثرى من تأهل إلى نهائي على حساب المبادئ. عودة إلى سؤالك، أقول لكي لا نذهب في ذلك السياق الذي أستمع إليه هنا وهناك، ويقولون لك بأن هذه القضية تم الإعداد لها بملف وليست مثل قضية قاسامة. لأوضح يا عماد، أولا يجب أن نشكر كل جزائري حر ذهب بماله الخاص إلى لوزان وندد بقضية قاسامة، لأنه في نهاية المطاف ذلك الجزائري الموجود سواء في البقاع الأوروبية أو من الجزائر انطلق، ذهب بماله الخاص، كان يؤمن بقضية وطنية، ذهب على محمل الجد وندد، وصورت كاميرات العالم كل تلك الحشود للجزائريين الأحرار الذين ذهبوا إلى لوزان ونددوا بما قام به قاسامة ساعتها وحرم الجزائر من التأهل إلى كأس العالم. للذين يريدون أن يخلطوا الأمور ويقولون لك بأن في المرة السابقة لم نكن نحوز على ملف ثقيل يؤهلنا إلى التأهل أو إعادة المباراة، أقول المشكلة كانت في تلك الاتحادية التي لم تطرق الباب الأصوب في وضع ذلك ملف قضية قاسامة في مباراة الكاميرون، ولم يكن أبدا متعلق
بهؤلاء الأحرار الذين ذهبوا إلى لوزان ونددوا بما قام به قاسامة لنوضح الرؤى ولنفرق بين هذا وذاك ولا نخلط الأمور. اليوم لدينا قضية واضحة المعالم، ذهبنا إلى الباب الأصوب وذهبنا إلى الطاس، ونحن نحاول استرداد ما تم سلبه منا يعني بطريقة غير نزيهة وغير رياضية. وإذا ذهب أي جزائري اليوم أيضا إلى لوزان علينا أن نصفق له ولا نندد بتصرفاته. في نهاية المطاف ذلك الذي استخرج ذلك المال من جيبه الخاص وأخذ من وقته وتوقف عن عمله وذهب إلى لوزان ليندد، صار هو المشكل في نهاية المطاف من قبل بعض الإعلاميين وبعض البلاطوهات. هذا ما كنت أقوله في الحصص الماضية عندما سلب حق الاتحاد في هذه المباراة. علينا أن نتحد. يعني من الصدف أن الفريق الجزائري الذي يمثل هذه القضية اسمه الاتحاد العاصمة. علينا أن نتحد عندما يتعلق الأمر بكل ما هو جزائري، ولا نفتح النار على أمين وناصر لأنه ذهب إلى لوزان وندد بقضية الحجرة التي تعرضنا لها في مباراة الكاميرون. يجب أن نكون واضحين في طروحاتنا يا عماد. المبادئ لا تقسم ولا تجزأ ولا تأخذ تلك الألوان. هذا اللون لا يعجبني، إذن أنا ضد هذه الفكرة أبدا. نحن مع كل قضية متعلقة بالراية الوطنية وبالجزائر. نحن يعني كلنا كجزائريين من المفروض أن نصطف وراء كل ما هو جزائري تعرض إلى الحجرة. تعرضنا إلى الحجرة في مباراة الكاميرون، وارفع القبعة لكل جزائري ذهب إلى لوزان وندد بتلك الحجرة. تعرضنا إلى الحجرة في نهائيات كأس إفريقيا الأخيرة بحرماننا من عدة ضربات جزاء في عدة مباريات في الدور الأول، وعلي أن أرفع القبعة لكل جزائري ندد بتلك الواقعة. تعرضنا للحجرة من قبل الكاف عندما حرمنا محرز واتحاد العاصمة والفريق الوطني والناخب الوطني من التتويجات في تلك السهرة، وعلي أن أرفع القبعة لكل جزائري ندد بتلك الواقعة. ونتعرض إلى الحجرة للمرة الألف مع اتحاد العاصمة لأنها تتعرض إلى الحجرة. هذا الفريق مشاهدي الكرام، بعد ما سمعتوا يعني الروبي هو تيعد يعني في الحجرة اللي تحقروا هما، يعني تيبان لأي واحد كأنهم يعني هما المظلومين على وجه هذا الكوكب. يعني تيعد يعني من مباراة ديال قاسامة تقول لك ما خداوش حقهم، تقول لك يعني من مباراة ديال قاسامة وما خداوش حقهم، وتيسولوا ليه يعني وعلاش ما خديناش حقنا. تقول لهم يعني هذاك الناس اللي كانوا في القيسة يعني ما كانش عندها كفاءة باش تعرف اش من باب الدق باش تاخذ حقها. لكن هذه طريقة ديال الناس اللي فاسدين. دائما كل يعني قوم يلعن يعني الملة اللي كانت سابقه. يعني علاش كل واحد يحافظ على مصالحه واللي فراس ديبه يعني تحت الضغط ديال المخابرات الجزائريه تتفرض على اي صحفي تيطلع دابا خصو يكالمي السوق، خصو يرقد السوق، خصو يغسل الدماغ ديال الجزائريين ويخليهم يتمناو في واحد الوقيته الانتخابات يعني على الابواب. تيمنيوهم على اساس ان يعني راه الاتحاد العاصمي ياخذ حقه وتعاود المباراه ديال نصف النهايه والنهايه وما ينزل عليهم لا بعقوبات لا حتى شي حاجه. فهنا اشنو تتفهم ان يعني اللي عنده شويه ديال العقل يفهم بان ما هي الا غسل ديال الدماغ، وكل واحد يحافظ على مصالحه. الناس ديال الصحافه ديال الرياضيه خصهم يقوموا بالمهمه تحت الضغط ديال المخابرات، واخا يكون هو في العمق ديالو بان عارف ان حتى حاجه ما كاين، لا طاس تاخذ حقه ولا نصف النهايه يتعاود ولا النهايه يتوقف ولا يعني اللي مشى يعاود يرجع. طريقه ديال غسل الدماغ لا الا ولا حتى، والزمان بيننا وبينهم. إذا كانت الدمية دارت فيهم هذه الكارثة ما بال الرجال اش عاد يديروا فيهم. وإلى فيديو لاحق ودمتم.